كلوديا شيفر عصرها، أميرة الجمال الفارسية في أوائل القرن العشرين. كيف تحولت حياتها من خبر زائف على شبكات التواصل إلى تاريخ مشوه؟ وهل حقا تقدم لخطبتها 100 شاب وأنهى 13 شابا بسببها حياتهم؟ إليك الحكاية الحقيقية لأميرة تعتبر صورتها ضمن الأكثر تداولا على الإنترنت. لكن لا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس. كلوديا شيفر إيران هي أميرة قاجار الفارسية، اسمها الأميرة فاطمة خانم، وتلقب بعصمة الدولة. تتمازج سيرتها المنتشرة بين الحقيقة والأخبار الزائفة. عاشت في مطلع القرن العشرين، وهي ابنة الشاه الإيراني ناصر الدين شاه قاجار، الملك الذي حكم إيران بين عامي 1848 و 1896، وهو من سلالة قاجار. واشتهرت معها أيضا أختها تاج السلطنة، الابنة 12 للملك ناصر الدين. بين الحقيقة والتزييف. فجأة وبعد عقود على وفاتها انتشرت قصة أميرة الجمال، واكتسحت صورتها مواقع التواصل الاجتماعي، لكن جزءا كبيرا من المعلومات المنشورة كانت أخبارا زائفة، وما لبثت أن تحولت إلى تاريخ مشوه. نعم، لقد كانت عصمة الدولة رمز جمال بلاد فارس في عصرها، رغم أن صورتها تبرزها قبيحة جدا بالنسبة لمعايير هذا العصر. وطالت الاتهامات الصورة المنشورة عنها بأنها لرجل يرتدي زي امرأة، لكنها صورة حقيقية والتقطها لها زوجها. وأبرز ما كان يميز نساء قاجار آنذاك الشارب الرفيع الذي يظهر على عصمة الدولة في جميع صورها، وكان يعد علامة من الجمال آنذاك، إضافة إلى معايير أخرى جعلت من هذه السيدة ملكة جمال في عصرها، وهو الجزء الصحيح من المعلومات المذكورة عنها. أما الجزء الذي لا صحة له فهو أن 100 شاب تقدموا لخطبتها، و13 شابا منهم أنهوا حياتهم لأنها رفضت الزواج بهم. وهذه معلومات لا أساس لها من الصحة، لأن عصمة تزوجت وهي في عمر يتراوح بين 8 إلى 9 سنوات، وكانت قبل ذلك تعيش في الحرملك التابع لقصر والدها، فلا أحد يستطيع رؤيتها، ولم يلمحها أي شاب قبل زواجها حتى يقع بحبها 100 ويطلبون الزواج منها. مدللة والدها. عصمة الدولة هي الابنة الثانية من بنات الملك الإيراني ناصر الدين شاه 12، لكنها الوحيدة التي اكتسبت ثقته، فمنحها مسؤولية أن تكون مضيفة للزائرات الأجنبيات في الجناح الملكي بقصره. وقد تمردت عصمة على تقاليد عصرها، فتعلمت العزف على البيانو وعملت كمصورة مع استوديو خاص في منزلها، وماثل نفوذها في القصر نفوذ والدها في اتخاذ القرارات. كذلك أسست جمعية لدعم حقوق المرأة، إضافة إلى أنها أول امرأة تخلع الحجاب وترتدي ملابس غريبة عن نساء عصرها. لم تكن عصمة الدولة الوحيدة من بنات ناصر الدين شاه التي برزت وذاع صيتها، فكذلك أيضا برزت أختها زهرة خانم الملقبة بتاج السلطنة، وهي الابنة 12 للشاه، وكانت مثل أختها غير الشقيقة عصمة تناصر النساء وتدعم حقوق المرأة، وقادت ثورة ثقافية كبيرة في إيران في ذلك الوقت. إذن فإنجازات هاتين الأميرتين لم تكن بناء على المظهر الخارجي فقط، رغم إثبات أن عصمة الدولة بالذات فعلا كانت ملكة جمال في عصرها، لكن إنجازات الشقيقتين على المستوى الثقافي تستحق أن يخلدها التاريخ، وتنشر لا على سبيل الاستهزاء والسخرية كما يحدث اليوم، بل بناء على التقدير والاحترام لامرأة أنجزت الكثير رغم كثرة القيود من حولها.
وجاء في مذكرات تاج السلطنة المنشورة تحت عنوان تتويج الكرب مذكرة أميرة فارسية من الحريم إلى الحداثة أنها قالت: عندما يأتي يوم وأرى جنسي متحررا وبلدي ماشيا في طريق التقدم، سأضحي بنفسي في سبيل معركة الحرية، وسأسمح بأن يسفك دمي لوصول المناضلات الحرات والحصول على حقوقهن. فهل سمعت مرة بحقيقة الأميرة في هذه الصورة؟ وما رأيك بها بعد أن عرفت قصتها الحقيقية؟